ريحه الخنز بحال شي حاجه، اش غنقول لكم، حاشاكم حاشاكم عزكم الله، واحد الريحه بحال شي جيفه ماتت وبقات هكا كتحلل، كتشمها بحال هكا كنشموا اللحم كتحلل وكنشموا الريحه، لدرجة انا مريضه بالضيقه ما كنقدرش، كنمشي ديما للسبيطار. ولا مشيتي للسبيطار في تارودانت اللي كتسنى انت ال emergency، يعني باغي ترضحي روحك، غتموت تما. يعني ما نهضرش على الصحه، هذاك شيء اخر في ديك المدينه، شيء اخر. السلام عليكم، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. مدينتي اللي هي مدينة تارودانت مريضه بالسرطان. تقولي كيفاش مدينة مريضه بالسرطان؟ مدينة مريضه بالسرطان. شنو هو السرطان؟ هو واحد المرض خبيث وكيبقى غادي مع الانسان حتى كيقتلو. انا مدينتي في المراحل الاخيرة ديال السرطان، مدينتي غادا وكتموت. وانا ما جيتش نهضر مع المسؤولين، كنهضر مع حتى شي حد، كنهضر مع صاحب الجلاله ديالنا محمد السادس اللي هو ملكنا وكيتصنت لينا. ما بقيناش غنهضروا مع شي حد. لقد وصل السيل الزبا، لقد صافي عيينا عيينا. مدينتنا كنشوفوا فيها كتموت قدامنا، المدينة العريقه العتيقه، المدينة ما عرف شنو اللي واصله ما عرف شنو ولات كتموت. وانا بنت مدينة تارودانت وحامله للبطاقه الوطنية المغربية وحامله لل passeport المغربي وحامله لل passeport الامريكي، وعايشة في واحدة من احسن المناطق واجمل المناطق في امريكا، ما خاصني الحمد لله حتى شي خير. ولكن كنفكر نرجع لبلادي، كنفكر نستثمر في بلادي، ولكن استثمرت وباغا نزيد نستثمر، ولكن كنشوف المدينة غادا هكا. ما بغيت حتى شي مدينة اخرى لانني شفت ما شاء الله المغرب كامل غادي هكا، المغرب ما شاء الله كامل، لدرجة ان مدن بعاد علينا حنا راجعين لور وما شاء الله غاديين طالعين، الا حنايا المدينة ديالنا تارودانت اللي كتبعد على اكادير فقط ب 45 كيلومتر، 45 كيلومتر كتجي المدينة هواره وما شاء الله هواره، وشوفوا كي رجعات وتجي لتارودانت. لدرجة واحد النهار كنت في المحل عندي تما في مدينة تارودانت، وجات عندي واحد السيدة سبليونيه، واحد السيدة من اسبانيا سائحه، كانت دايزه ودخلت المحل. قلت لها شنو عجبك، شنو عجبك؟ قلت لها في المدينة ديالنا. قالت لي عجبوني الناس وعجبني الجو، يعني الحرارة اللي كتعجبهم ديال مدينة تارودانت والشمس وال vitamine D، يعني كيجيو من مدينة تارودانت كيحماقوا عليها، كيقراو عليها في كتوبة. قالت لي ولكن واحد الحاجة ما عجبتنيش. كنتسنى تقول لي الوسخ، كنتسنى تقول لي شي حاجة وقعت ليها مع الناس، كنتسنى تقول لي شي حاجة. قالت لي ريحه الخنز بالليل. علاش كنقول لكم سرطان؟ لان المدينة بحال وصلت للمرحلة الاخيرة، قيحات، عطات ريحه الخنز. حنا كنبغيو نمشيو في الصيف، كنبغيو نمشيو باش نشوفوا الوالدين، باش نشوفوا المدينة ديالنا، باش نسترجعوا ايام الطفولة ديالنا. في الاخر شنو كيوقع لينا؟ ما كنقدروش حتى نعسوا بالليل، ما كنقدروش نحلوا الشراجم النهار كامل، كيخصنا نبقاو ب la clim، وفي الليل ما كنقدروش نحلوا الشرجم بريحه الخنز. ريحه الخنز وشنو عرفتي، ماشي ريحه الخنز عادية ديال شي طارو الزبل، ريحه الخنز بحال شي حاجه، اش غنقول لكم، حاشاكم حاشاكم عزكم الله، واحد الريحه بحال شي جيفه ماتت وبقات هكا كتحلل، كتشمها بحال هكا كنشموا اللحم كتحلل وكنشموا الريحه، لدرجة انا مريضه بالضيقه ما كنقدرش، كنمشي ديما للسبيطار. ولا مشيتي للسبيطار في تارودانت اللي كتسنى انت ال emergency، يعني باغي ترضحي روحك، غتموت تما. يعني ما نهضرش على الصحه، هذاك شيء اخر في ديك المدينه، شيء اخر. انا دابا كنهضر بحرقه لان مدينتي، وكنتمنى واحد النهار نشوف شي واحد قال التفاته المدينة تارودانت. انعتقوا اودي تاني اعظم سور في العالم، الناس قراو عليه في كتوبة وجاو قلبوا عليه، وحنا اللي عندنا داك الكنز. الناس كتلقاهم عندهم غير شي عرق ديال شي شجرة في شي بلاد ودايرين ليها الكادر وبغا يعبدوها، وحنايا عندنا تاني اقدم سور، وعندنا التاريخ، وعندنا القصوره ديال السلاطين اللي عاشوا في ديك المدينه، وعندنا تاريخ، وعندنا تاريخ عريق، وعندنا ما عندنا. ما شاء الله، غير الاساتذة اللي قراونا وعلماء الدين و. ولكن فاش كنجيو للمدينة مع الدخله كتبان لك rond-point بقات فيها غير النص، كيبان لك يعني ما كاينش تجديد، ما كاينش شي حاجة اللي تقول واو، ما كاينش شي حاجة من تخرج وليداتك، ما كاينش l'espace ديال وها الشجر، عندنا الشجر ولكن ما كاينش اللي يقابل داك الشجر، ما كاين والو والو والو. المدينة تحتضر، المدينة تحتضر، وانا ما نرضاهاش لراسي وما نرضاهاش لمدينتي انها توصل لهذيك الحاله. ولو ما كرهناش حنايا نعطيو، يعني حنايا نعاونوا باش ديك المدينة تهز، ما كرهناش حنا ونعطيو المساعدات لهذيك المدينة ونديروا للناس غير فين يتحركوا، فين يخدموا. عندنا واحد الساحة كبيرة فيها واحد ال rond-point في الوسط، فيها نافوره، بغيت نقول ولكن دايرة بحال شي حاجه، بحال شي حفره في وسط تما، ما دايرة حتى شي حاجه. المهم عافاكم please، هذا الفيديو بغيتو يتبارطاجا قد اللي قدرتوا عليه باش تعاونونا عافاكم، لان المدينة ديالنا والله العظيم الا مدينة زوينة ومدينة الخير، وتبارك الله ما شاء الله، شحال كلينا فيها وشحال شربنا فيها وشحال لعبنا فيها وكبرنا فيها. ولكن باش نشوفها كتوصل لهذا الشيء، راه ما يمكنش تكون ولد واحد البلاصة وتشوفها وصلت لهاد الدرجة وما انا نفرح الا جاو كيهرسوا لينا ويبنيو لينا، نفرح. ولكن باش نجيو وتشوفي المدينة بحال هكاك وسائح كيجي من اسبانيا ومخاصر فلوس وفي الاخر دوزو من حدا سور خانز يعني حتى ما تقولش لي يعني الناس خصهم يوعاو، ولكن الناس خصهم عقوبات باش تعلم. الا ما كانوش الناس كيتعلموا تكون عقوبات ماديه، ولا ما كانش بالماده تمشي للحبس الا ما درتي شي حاجة ما هياش OK. ولكن حتى الناس اللي معنيين بالامر خصهم حتى هما يديروا خدمتهم. هذيك المدينة عندها رزقها، عندها فلوسها، خصها المدينة خصها تعاود، المدينة خصها كل شيء. صافي عافاكم please، حتى لهنايا مدينة تارودانت عافاكم، بغيتكم partage. مدينة تارودانت تحتضر، مدينة تارودانت كتموت، ما بقاش عندنا فين نمشيو. بغينا نمشيو نزورو مدينتنا، ما بقاش عندنا فين نمشيو، خسرنا فلوس تما، ما بقيناش كنقدروا نمشيو. ريحه الخنز، ريحه الخنز، عايشين في ريحه الخنز. انا هذا الكلام موجه لجلاله الملك محمد السادس والاسرة العلوية اللي قدر يعاوننا عافاكم في مدينتنا تارودانت. راه حنا كنموتوا، راه حنا كنموتوا في ديك المدينه، راه من الليل ما كنقدروش نعسو، بنهار ما كنقدروش نحلوا الشراجم، راه الرائحة كريهه، راه مرضنا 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 بهذيك المصيبه، راه كارثه. ها الناس ديال مدينة تارودانت اللي ما قادرش يهضر، لانه الناس déjà هضروا، دخلوا للحبس وناس هضروا ما عرف شنو، اللي ما قدرش يهضر يخلي لي غير commentaire عافاكم لتحت الفيديو، واش هادشي اللي كنقول كاين ولا ما كاينش، بلا ما نهضر على فرص الشغل، بلا ما نهضر على حتى شي حاجه. الدراري مساكن غاديين ها لل chute، يعني ما كاين والو، ما كاين خدامي، ما كاين قرايه، ما كاين شي حتى شي حاجه. داكشي علاش كلشي غادي لطريق الاجرام، كلشي غادي لطريق اخرين. please عافاكم، حنا كنبغيو بلادنا وكنبغيو ملكنا وكنبغيو ولاد بلادنا وبغين الاحسن لمدينتنا وكلشي المدن ان شاء الله المغربيه، وكلشي بغينا يزيد للقدام. ولكن عافاكم، مدينة تارودانت بقات هي الاخرى في المغرب اللي ما كنشوفوا فيها حتى شي تغيير. please عافاكم بارطاجيو هذا الفيديو. انا راه تحرقت، راه الليل كامل ما نعساش، لانني شفت شي فيديوهات ديال المدينة وشفت شي سياح وداك الشيء كيضر في الخاطر. وعندنا كلشي ما شاء الله، ولكن داك الشيء اللي شفت في الفيديوهات كيضر في الخاطر vraiment. ما نعسش الليل كامل كنفكر، خصني ضروري نهضر على حقي.